السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا النهاردة نعمل مع بعض صينية سردين في الفرن بطريقة امهاتنا زمان، طريقة سهلة ولذيذة جدا وكمان سريعة وموفرة ومفيش ابسط من كده بجد. عندي سردين متنضف ومغسول حلو قوي، شايلة الامعاء بتاعته ومخلياه زي الفل. تعالوا نعمل التتبيلة الفظيعة اللي هنتبل بيها السردين. هنجيب كده الكبة وننزل بنص معلقة صغيرة من الكاري وبذور الشطة الحارة والبابريكا ومعلقة من الكمون والملح. لو عندكم كزبرة ناشفة ممكن كمان تزودوا نص معلقة، انا بصراحة الكزبرة عندي خلصانة. هنزود فنجان صغير من الخل وفنجان صغير من عصير الليمون، السمك بيحب الليمون الزيادة. هننزل بنص راس من الثوم وفلفل احمر واخضر. هناخد كل ده كده ونفرمه حلو جدا في الكبة. هننزل بقى بنص كمية التتبيلة دي على السردين ونبتدي نتبل السمك حلو جدا من بره ومن جوه ونقلبه فيها حلو قوي ونتأكد ان كل سرديناية اتغلفت بالتتبيلة الخطيرة دي. حابة اقول لكم ان انتوا لو عملتوا كمية كبيرة من التتبيلة دي وشلتوها في برطمانات بتنفع في حاجات كتيرة جدا غير السمك، بتكون تحفة معاكم وبتنفعكم جدا. هنجيب صينية وهنحط فيها شرايح بصل وفلفل احمر واخضر وهننزل عليهم بباقي التتبيلة الجميلة بتاعتنا ونقلبهم حلو جدا مع بعض. هزود عليهم كمان شرايح من الطماطم وحلقات كده من البطاطس متقطعة بسمك فوق الخفيف شوية علشان تاخد سوى السردين مش هياخد مننا سوى كتير في الفرن، فتكون اخدة السوى بتاع السردين المظبوط. هنقلب البطاطس مع الخضار ونتأكد ان هي اتغلفت حلو جدا بالتتبيلة الفظيعة اللي احنا عملناها دي. هنبتدي بقى نرص كده السردين على الصينية من فوق زي ما انتوا شايفين كده. صينية جبارة وطعمها حكاية بجد، وصفة سريعة ولذيذة جدا، مش هتاخد وقت كتير في المطبخ، ربع ساعة بالظبط وهتكون مخلصاها ومدخلاها الفرن. هنزود عليها بقى اخر شوية تتبيلة كده بيكونوا معانا في الطبق، وهنبتدي نرص على وش الصينية حلقات من الطماطم وشرايح من الفلفل الاحمر والاخضر وكمان شرايح من الليمون. أسرع وأنجز وأبسط صينية سردين ممكن تعملوها على طريقة أمهاتنا زمان، طريقة بسيطة جدا وفي منتهى اللذاذة. في النهاية بقى هنزود على وش الصينية كده شوية من الزيت النباتي أو زيت الزيتون، أي زيت متاح عندك. نزود كده ربع كوباية من الزيت على وش الصينية. شايفين الجمال؟ حاجة كده روعة بجد. هندخلها بقى الفرن. هننزل الشبكة تحت خالص كده ناحية صاج الفرن وهنسيبها لحد ما البطاطس تستوي والسردين كمان يستوي. مش هتاخد وقت كتير لان السردين ملوش روح ومش بيحتاج ان هو ياخد سوا كتير في الفرن، من تلت ساعة لنص ساعة وتكون جاهزة معاكم. هتفتحوا الشواية عليها من فوق يا دوب بس يعني تاخد كده لون خفيف، ما تحاولوش تسيبوها وقت كتير تحت الشواية علشان السردين ما ينشفش معاكم. ولو حبيتوا تحطوا على وش السردين من فوق وهو بيتحمر مكعب من الزبدة علشان ما ينشفش، ممكن تحطوا مكعب من الزبدة على وش السردين. بجد الريحة فظيعة فظيعة وطعمه بجد تحفة. شايفين الجمال؟ السردين مستوي وماهوش مهري كده متماسك، وكمان البطاطس التقطيعة بتاعتها مناسبة جدا لسوى السردين. كل حاجة مظبوطة ما شاء الله، سواء التتبيلة او تقطيعة الخضار تحفة بجد. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة دي. شايفين الجمال؟ ما شاء الله تبارك الله، حاجة كده عظمة بجد. شايفين الجمال ده؟ ريحتها قد ايه خطيرة وكمان طعمها فظيع بجد. انا قدمتها مع رز ابيض وكانت في منتهى اللذاذة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة. اتمنى ان انتوا تعملوا شير للفيديو عشان يوصل لعدد كبير من الناس. دمتم بخير.